يعني ايه مفتاح حماية RCD وبيفصل ليه لو لمست سلك؟ دعمني بلايك وقولي في التعليقات عشان يوصلك كل جديد، واعمل متابعة علشان كل بيت يتكهرب صح. النهاردة هنتكلم عن بطل بيشتغل لحظة ما جسمك يلمس كهرباء، اسمه RCD. وده جهاز بيشتغل أسرع من لمح البصر، اللي هو الحماية ضد التسريب الأرضي. بيشتغل لو حصل فرق تيار بسيط جدا بين السلك الحامي اللي هو الفاز والسلك الراجع اللي هو النيوترال. الفرق ده بيكون علامة ان التيار راح في مكان تاني زي جسمك. مثال، لو لمست سلك كهرباء التيار يخرج منك ويروح للأرض. المفتاح يحس بالفرق ويفصل فورا في أقل من 30 ملي ثانية. يعني المفتاح ده مش بيحمي الأجهزة، لأ ده بيحميك انت. لو مفتاحك بيفصل من غير سبب، غالبا في تسريب كهرباء في السخان، الغسالة أو الفيشة بايظة. RCD مش رفاهية، ده حارس شخصي، ولو ما عندكش واحد يبقى لازم تركبه فورا. تابعني علشان الحلقة الجاية هنتكلم عن كل حاجة تخص الكهرباء. ولو في حاجة انت محتاجها اكتبها في التعليقات عشان اصممها لك.